اروحوا نديرو كسره محشيه صحية. الحاجة الاولى، في صحفه كيما هذه درت زوج كيسان تاع فرينه القمح الكامل مع زوج مغارف صغار خميره الحلويات، غرفة صغيرة ملح وربع كاس تاع زيت زيتون. بسست مليح الخليط تاعي وموراها زدت له الماء، زدت الماء حتى نطمت لي العجينة ولات لي طرية كيما كنتو تشوفوا هنا في الفيديو. غطيتها ب sachet وخليتها تريح، خلوها تريح 10 دقائق برك. مور ما ريحت جيت قسمتها على زوج، درت زوج موارس، واحد كبير واحد صغير عليه غير بشويه. حليت هذاك ال morceau الكبير اللي درتو، حليته كيما كنتو تشوفوا هنا في ال plan de travail تاعي، وزدت حليت ال morceau الثاني. انا الحشو كنت درته من قبل ودوك نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. كما قلت لكم، حليت الاولانية، زدت عليها الحشو في الوسط، درت عليها فرماج وبيض مغلي وغلقت عليها ال deuxième من الفوق. سيو غلقوها مليح في الطرف باش ما تفتح لكمش في الطاجين. طيبوها مليح حتى تتحمر وقدموها. شوفوا لي كيفاش جات، شوفوا جات خشينه mais بزاف بنينه وجات خفيفه، فوق هذا تشبع. انا هاد الخبزة برك كلينا منها كامل افراد العائله. وما تنساوش ديروا لي j'aime وتابعوني باش نحط لكم بزاف وصفات اللي على بالي راح يعجبوكم، surtout الوصفات الصحية. bye bye.